هواي تميل لاهل الغربية. الله، الى كل من يريد اكره الغربيه، شنو معنى العقال بدون جفيه؟ اشروقي وشي عقافل واملاح من الهور، وموت الموت من الصيح سنيه. الله. عجل يابا، العراقي يريد غيره وشوق، وحمد وحمود نخوة الكل عراقية. لو صاح العراق بلا شعور نقوم تشاو العجل والعدو عليه. الله. خيوط وننجمع بس كنا نفس اللون، وعلى ظهر العراق نصير خاشية. حمد لو قصر بحق عمر خله تصير، وقبل تكريت تختار الشروقية. الله الله. ورقية وعائشة على الرحلة واسم البيت، وجت كل الطوائف قعدت فيه. وصديق من الانبار يسير من مضوج، انا اسمع عتابه وهو ابوذيه. واذا عندنا فرح نتقابل انا وياه، هو يهوس وانا دق شوفيه. والله ألف تحية لهذا الشاعر، كلامك ذهب، كلامك عيد، الله يوفقك. والله لو أشوفك أبوسك من عقالك. الله يرحم بطن نقلتك. نحتاج بهذا الوقت عم شعرانه. سايم عليكم الرضا ابو محمد. اي والله سايم عليكم العباس، رسالة كل الشعراء عم يلحقونا. شعراء الجنوب، شعراء الجنوب بالذات، ناصرية، العمارة، البصرة، الديوانية، السماوي، اقسم عليكم بالعباس شعراني عم يلحقوني. عم احنا مو خوش، انا احكي عن نفسي، عم انا مو خوش ادمي. بالعباس ابو فاضل عم يلحقوني. ترى الشعراء انتم ريحة المنبر، ريحة يعني هاي اللوحات الشعرية تنزلوها عم كتلونا الطائفية، عم النعرات الطائفية كتلوها. الحقونا بكلامكم وانا اساعدكم، هم هناني انشركم كفيكم ببعض. شرف الي كل شاعر عراقي شريف طاهر من كل الطوائف، بس عم اهل الجنوب بالذات الحقونا بالكلام لم الشمل. اريد كلام وطني، اريد كلام يجمعنا. عيب النعرات الطائفية، ترى احنا المعممين دبينا لحم بينا تقريبا بالعشرة، لو علي لا اشمرهم برا الحدود حتى ما الجنوب. اشتاف ابو فاضل عم بتعشب هذا الكلام اللي يرد الروح، هذا بيلم بالشميل، هو هذا منين وهذا منين، هو منين وانا منين، كنا لا اله الا الله محمد رسول الله. الف رحمه على بطن نقلتك يا الشاعر على هذا الكلام الطيب. الك عم الف تحيه. سيد عماد الأعرجي ببرنامج نقاش باحترام، عميد السادة آل اعراب في بغداد.